السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جبت لكم اليوم واحد الشقق اللي زوينين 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 بزاف بزاف، واخا نعيا ما نشكر ما غاديش نوفي بحقهم. شقق اللي زوينين بزاف وفاخره. في الاول كانوا ديال 25 مليون، طاروا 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 البنات، عرفتي دغيا طاروا بهم الناس. ودابا بقاو هادو ديال 37 مليون. بصراحة حتى هما اللي غاديين يطيروا يا البنات، لانهم زوينين والبلاصه اللي جاو فيها زوينة، وحتى السكان اللي كاينين في هاد l'immeuble ما كاينش السكان بزاف، حيت كاين الناس اللي ما كيبغيوش السكان يكونوا في l'immeuble بزاف. هادو راه كاينين غير جوج مثلا في الطابق، راها زوينة بزاف. وبالنسبة لهاد الحوانت حتى هما اللي رائعين وزوينين، حتى هما هادو دايرين البنات مشاو هادوك ديال 20 مليون، وبقاو هادو حتى هما اللي فيهم السده وداكشي زوينين حتى هما بزاف. بحال هكا الناس اللي كيبغيو يديروا هكا projet هكا ديال الماكلة الحوايج، المهم اللي حبيتو حتى هما زوينين. هادو البنات دايرين 18 مليون، ولكن حتى هما زوينين. هادوك اللي كانوا قبل كانوا مساحة بصراحة كبيرة وكانوا زوينين، وهادو حتى هما زوينين. هادو هما الباب ديال l'immeuble، بصراحة زوينة الدخلة، شوفوا كيفاش دايرة زوينة بزاف ومتسعه. وكما كتشوفوا ال finition راه خطير، مصلوحين يعني مزيان بجوده عالية. هنا هذا هو الباب، وهذا الشقة الثانية. يعني قلت لكم كل étage فيه جوج شقق، راها زوينة بصراحة. هادو غيطيروا بهم الناس. كما كتشوفوا هذه هي الدخلة ديال الدار، كما كتشوفوا الصباغه راها ديال الخيال، البيبان ديال العود، يعني شي حاجة زوينة، شي حاجة نقية ومتيسعه، يعني مخيرة. وندخل لهنا كما كتشوفوا هنا هاد الغرفة هذه فيها بلاكار بحال هكا، تقدروا ديك الساعة اللي بغى يشري يزيد يصلحها مازال على الذوق ديالو، يقدر يدير بلاكار اكثر منها كبر من هكا، يديرو طالع حتى الفوق. المهم كل واحد والذوق ديالو في التصليح. المهم الشقق واعرين، شوفوا ال chambre قداش راها كبيرة ومضويه صراحة زوينة بالنسبة للناس اللي كيعشقوا بحال هكا. يعني وجات في كازا بلاصة زوينة بزاف. المهم هذه ال chambre الثانية، شوفوا حتى هي متسعه ومضويه، هذه ما فيها لا بلاكار لا حتى شي حاجة، حتى هي زوينة. شوفوا كيفاش دايرة، تقدروا ديروا بيت الكلاس، بيت الوليدات، يعني بزاف الحاجات. غنجيو عاوتاني هنايا، شوفوا عاوتاني الدوش، شي حاجة زوينة البنات وشي حاجة كبيرة. ديك الساعة كل واحد كيقدر يزيد فيها شي حاجة على الذوق ديالو. بجليج هنايا ديال بلاصة الدوش، لافافو، يعني l'interphone هنايا. الكوزينة يا البنات اللي زوينة ومتسعه. هنا بلاصة الثلاجة، الفران، la hotte، المهم البوطه داكشي ناضي، بلاكارات. ديك الساعة الواحد مني كيبغي يزيد شي حاجة راه كيزيدها. المهم الكوزينة راه متسعه البنات وزوينه، يعني تقدروا اللي بغى يزيد مازال ال potager يكبروا. ديك الساعة مني الواحد كيبغي يصلح راه غادي يصلح، يدير اصلاحات وغتجي الكوزينة واعرة اكثر من هادشي. المهم حتى بحال هكا راها زوينة. شوفوا عاوتاني جينا لهنا، هذا الصالون البنات، شوفوا تا هو ما شاء الله راه كبير ومضوي، يعني مشمش وداكشي راه زوينة واعرة البنات. هاد الدويره هادي كنتمنىكم الكبيدات اللي شاف هذا الفيديو يدير abonner للقناة اللي ما مشتركش عندي في القناة، ويضغط على الجرس باش يوصلوا ان شاء الله ديما الجديد، باش لا حطيت لكم شي جديد او شي حاجة تقدروا ان شاء الله تشوفوها. OK، المهم غنزيدو نكملو نديرو الجولة، نكملو الجولة في الدار. وهذا وهذا البنات هي الدار بصراحة اللي زوينة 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 بزاف. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا به شي حاجة. وكما كتشوفوا راها زوينة بزاف. شوفوا الصالون، البيوت ما شاء الله حتى هما كبار، الكوزينة كبيرة مشمشه مهويه، يعني شي حاجة زوينة زوينة بزاف. وحتى التساع كتبان لكم راها متيسعه وكبيره. بسلامه.